تعمل عندك قوم اطلع لهون. ورفيقي قاعد بالسويد عامل لي تليفون، قال لي شو عم تعمل عندك قوم اطلع لهون. هون العيشة عز، مصاري مثل الرز. هون العيشة عز، مصاري مثل الرز. ألف بيوت وفي شغل كتير وصبايا بتهز. رفيقي القاعد بالسويد عامل لي تليفون، قال لي شو عم تعمل عندك قوم اطلع لهون. هون العيشة عز، يا خالد مصاري مثل الرز. قال هون العيشة عز، مصاري مثل الرز. في بيوت وفي شغل كتير وصبايا بتهز. ولا يلا الله بس قال لك اطلع على السويد يا ابوي. هي ركبنا ديون علينا وطلعنا لهون، بعنا السيارة والبيت وباقي هالتليفون. لك هي ركبنا ديون علينا وطلعنا لهون، بعنا السيارة والبيت وباقي هالتليفون. قال شو شفنا مهربين، لك شو كانوا اخواتي. قال شو شفنا مهربين، شو كانوا اخواتي. جو بر وبحر وكنز بعلبة سردين. في القاعد بالسويد عامل لي تليفون، قلت له انا صرت عندك قاعد بالكم هون. قلت لي العيشة عز، مصاري مثل الرز. قلت لي العيشة عز، يلا مصاري مثل الرز. لا في شغل ولا في بيوت يهزوا بدنك هز.